الكار ديال f de x كنحلو ليكواسيون f de x égale 0 e ودابا وليما ملي كندخلو الماتريس ديال f الماتريس ديال f de x هي داك الماتريس égale 0 دونك كندخلو الماتريس على الزيرو باش نحسبوا الكار راه خصنا نحلو داك لا ماتريس ديال f de x égale 0 شنو هي لا ماتريس f de x ديجا لقينا لا ماتريس ديال f de x هي لا ماتريس دو f في داك لا ماتريس كوردوني ديال x دونك هذه هي لا ماتريس د f وهذه هي لا ماتريس كوردوني ديال x خصنا نحلو هذه كتساوي 0 on appelle rond de A et on le note RGA le rond ديال RGF يعني بحال de l'application linéaire المهم بحال le rond ديال f صافي هادو ce sont des remarques soit A appartenant à un ensemble des matrices d'après le théorème du rond théorème du rond حنا شفناه في الدرس ديال les applications linéaires كانت les applications linéaires شنو كنفهمو كانت dimension ديال د f اللي هو égal à le rond de f la dimension ديال l'image de f اللي هو égal à rond de f في حالة إلا كانت بيجكتيف في حالة إلا كانت surjectif égal à dimension ديال كار f égal à dimension ديال l'ensemble الكبير ناقص dimension ديال كار f دونك هنا dimension ديال كار a زائد rond a égal à p معرفتش هادشي شنو هو هذا rond a ديما inférieur égal à np هاد p nombre ديال colonne donc dimension ديال كار a كار ديال la matrice زائد rond ديال la matrice égal à p راه حتى هي c'est une dimension راه la nombre de colonnes c'est une dimension ديال m ديجا عندنا باش نقول لكم العلاقه كامله dimension ديال e ديال ان ensemble e شنو كيساوي dimension ديال l'image ديال a اللي هي dimension ديال rond a dimension ديال l'image ديال a اللي هي rond a مي بلوتو كنهضروا على فونكسيون سمحوا لي فقط التركيز نعاود dimension ديال e شنو كتساوي dimension ديال l'image de f اللي هي le rond de f زائد dimension ديال كار f واخا dimension ديال e égale le rond ديال f زائد كار f زائد dimension ديال كار f نفس هادشي دونك dimension ديال كار f زائد rond f égale dimension ديال l'ensemble الكبير dimension ديال l'ensemble الكبير هو p nombre de colonnes le rond ديال a ديما inférieur égal à min ديال 1 ou p les vecteurs colonnes de la matrice A forment une famille génératrice de IMA. قلت لكم أنا déjà dimension ديال le rond ديال A et le nombre des colonnes. يعني هذا بحال le rond ديال l'ensemble الكبير. Et le nombre des colonnes indépendantes de A. Si A appartient à M1, alors A est inversible si et seulement si rond ديال A égale à n. Ce qui est équivalent à quart ديال A égale à 0 يعني ما كاينش شي حاجة اللي درنا يعني حسبنا A égale à 0 ما غاديش نلقاو حتى شي حل باقي متبعين معايا والله الا هذا واش فهمت ديك اكس واه اشرف هو هذا rond ديال f هو dimension ديال l'image de f c'est ça ملي كنجيو نبينو انها surjectif il suffit de montrer هذيك ما فهمتش ديك ax شوف بنادم كامل بدا كيخرج بالنسبه ل غير باش نحسبو فين كاينه ax سير كنسى ها هي ax باش راه هي لا ماتريس لا ماتريس ديال لا فونكسيون
وX هي la matrice de coordonnées صافي ما ماشي زعما شي حاجة، باش نحسبوا l'image ديال A كنديروا يعني A fois يعني la matrice في داك les coordonnées، في داك les coordonnées ديال يعني إلا خدينا أي élément من E. وهنا عاوتاني de même باش نحسبوا الكاغ راه فحال باش كنبغيو نحسبوا الكاغ ديال une fonction شنو كنديرو f de x égale à 0 e كنحلوا l'équation إيوا دخّل ليا la matrice لا يعني la matrice ديال f de x شنو كتساوي؟ هي la matrice ديال f في la matrice ديال x ديجا شفناها la matrice coordonnée de x la matrice de f هي A و la matrice coordonnée de x هي هاد grand X égale à 0 صافي الكاغ يعني الكاغ ديال هاد la matrice هو هذا نيت. أنا الصراحة والله إلا عييت ولكن مازال لينا 4 ديال لي ديابو خاصها اليوم. دخلوا شي وحدين ولا كلشي يخرج عاوتاني؟ وعرفتي مشيت حليت الكوغ في التالي باش نلقى سميتها غير لقيتها وانتي تقوليها. المهم هادو ce sont des lemmes عاوتاني soit E ou F S G D K espace vectoriel de dimension finie et soit F ou F' appartenant à l'ensemble des applications linéaires S G حتى هي appartenant à l'ensemble des applications linéaires هو l'ensemble d'arrivée هنا هو l'ensemble de départ هنا. Donc le rond ديال F plus F' أصغر تساوي rond ديال F plus rond ديال F'. rond ديال F rond ديال G rond F أصغر من أو تساوي المين ديال rond ديال F rond ديال G. Donc ça fait G هي اللي appartient à هاد l'ensemble هذا و F و F' appartenant à l'ensemble des applications الأول. Donc هاد لي propriétés زعما نقدروا نستخدموهم بعد الغون ديال F plus F' inférieur ou égal à rond ديال F plus rond ديال F'. والغون ديال G rond F inférieur ou égal à المين ديال rond ديال F rond ديال G كنختاروا وحدة المينيموم ديالو. هادي لا ديمونستراسيون ما فيها اللي يقراها صراحة. Proposition هادي soit A appartenant à l'ensemble des matrices l'ordre NM condition donc alors quel que soit B يلا ما عرفتني باش يجي عليا هنا. Donc quel que soit B appartenant à l'ensemble des matrices AMP le rond ديال A fois B راه inférieur ou égal à المين ديال rond ديال A fois rond ديال rond ديال A rond ديال B. غير هنا كنهضروا على لي فونكسيون هنا كنهضروا على لي فونكسيون وهنا كنهضروا على لي ماتريس. Donc عاوتاني si P appartenant à l'ensemble des matrices inversibles alors rond ديال AP égale rond ديال A. Donc كيفاش هنا باش تشدوا هاد القضيه هادي فحال دابا هادي appartenant à هاد l'ensemble ديال لي ماتريس انفيرسيبل دونك عندها P موزان تيل كو درنا P فوا P موزان غتعطينا I. دونك فحال ملي كنزيدو هنا P موزان نفس داك القاعده اللي خرجت لينا قبيله قلنا الطراس ديال A إيكال الطراس ديال B الا كانوا سومبلابل هي هادي فحال زدتي هنا P موزان ومشات P موزان مع P موزان مع P باش تبقى لينا غون ديال P موزان AP هي غون ديال P. المهم هادشي اللي فهمت ماشي هادشي اللي فهمت ولكن زعما غير الطريقه باش تعقلوا عليها اما هي بيا الفهامه كيف داروها الله اعلم. Là كانت P appartenant à l'ensemble des matrices inversibles si que عاوتاني appartenant à l'ensemble des matrices inversibles donc نفس الحاجه هنا راه غنبدلوا البلايص يعني فحال الا قلنا سي بي وردينا بي لهاد الجهه وصافي. هنا قلنا سي بي درنا ا بي وهنا سي بي درنا كيو ا بحال درنا بي ا سي بي appartenant à هاد الماتريس نورمال بعدا شوفوا الفرق ان ا عندها ان ام
nombre de lignes n والnombre de colonnes m. يعني إلا كانت شي وحدة appartient à l'ensemble